لا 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 لا، لا قائمة تونس ولا رقدة تونس. أنا نمثل المقاومين، جمعية المقاومين. احنا عندنا جمعية نتاع مقاومين. قل لهم علاش تستغربوا؟ وش بيكم ما استغربتوا الا اليوم؟ وكان عندكم حاجة وكنتم كنتم شجعان. هذا الحجه، علاش هذايا الباجي كان قايد هنا وقت المعركه؟ الباجي كان قايد هنا وقت المعركه، والطاف ربي اللي ما تجرحش وما ماتش. كلهم هربوا الا الباجي ما هربش. عم يا اختي. معناها ادخلت معناها ظروف اخرى اللي خلتنا طريف هكا تبرد الامور عما كانت عليه قبل مثلا، ومنها 14، بما يسمى بالثورة نتاع 14 جونفي. على بما يسمى؟ انت ما تعتبرهاش ثورة بأتم المعايير؟ لا، خاطر الثورة اللي نفهمها انا، الثورة هو ازالة كل شيء، ازالة كل شيء. معناها الاعلام يكون في يدك، الداخلية تكون في يدك. هذا شنو؟ في يد شكون تكون؟ في يد هما نفسهم. لا انت شخص بن علي، son système، النظام بتاع. يا اخي، الباجي قايد السبسي مع شكون كان يتعامل؟ ما تعاملش مع بن علي؟ المبزع، فؤاد المبزع نفسه هذا يسمع ويتفضل ونتحمل مسؤوليتي. هما نفسهم اللي كانوا يتعاملوا مع بن علي. شنو اللي تغير؟ بقى الظروف، سامحني بني، الظروف هي اللي الشعب، الظروف الشعبيه، وان كان ماهيش مسيره، ماهيش مقاده معناها. حبيت نعرف شكون يلزم يشد. ايوه، يلزم قائد. شكون القائد؟ لا، ما نجمش نقول لك شكون القائد، تولي ليش مشكلة وتولي. لا، ما توليلكش مشكله. لا، مش لي انا قلت لك هاوي. وانت موجود، حتى تولي لي مشكلة انت موجود. بس يجي يخبرني، تروح حطه قدامي في الاذاعه، يخبرني هو الاثنين وانا وحدي والقايد الزبسي. تو نقول لهم مش كانوا يعملوا مع بن علي؟ يا اخي، هو توا بقى رجعوا باهي، خلي يكملوا هكاك، بحيث نظام بن علي هو اللي شخص بن علي مشى، اما الهيكل نتاعو اللي حتى الرؤساء المديرين هو اللي يعطي فيهم رايه، مازال الاغلبية نتاعهم موجودين. هم عم علي. واحد ولا راجل كامل، بطولة بطولة بناحية باش لازمة يجيوكم قدام الناس الكل وينفخ صدرها مليح ويضرب سكرة بكذبة قدك، ولا يحشم ولا يزعل. لا يقول ثم شكون قاعد يفهم فيا وهو مؤرخ وقاعد يتورخ عليا، لا يقول ثم شكون يعرف التكنزين نتاعي وداري عليا شكنت، لا يقول ثم شمد بيعرف الحلال من الحرام ويعرف اش قرب والنبي. هكاك دز علينا كل بكاري. ها ليه يا ربي؟ ليه؟ ليه تكذب علينا وانت زيرو؟ ليه؟ ليه تكلخ علينا وانت زيرو؟ ليه؟ ليه يا رام؟